نمشيو لاوبتيكا نبدلو من نظر العيال، تشوفوا معنا الاثمنه، هيدا ديو فكرة على الموديليس اللي كاينين. خليكم معايا. ها هو المحل، وهذا أسرية الأمة. يلا معنا. حي مايلين شوية ما نقطعهاش. لا. دفع الباب، دفع الباب. شنو النوطة اللي غادي نديرو؟ خليني نشوف. ها هو. نشوف النوطة اللي خصني. هاشي لا مشي شي اللون. يعني الأثمنة كاينين هنا أحسن. ها هادو 500. الأثمنة كاينين اللي طايحين، كاينين اللي غاليين بحال هادو 500، هادو 850. هذا غالي غالي على هادشي. بحال اللي جبتي التينة ديالك ماشي ب 1200 تقريبا، بحال ديال 1250. معاهم أمي النوطة ديالي 7. لا ما ننساش. كيكون عليهم أسود. هادو الكاميرا. ماشي بحال هاد النوطة كنت كنقول. هادو. شوف. هادو 2500. فقط وكان الماركة. انا قلت لك شوف حتى في حال نقول لك ما فيش هذا ولكن حمام هادو من واقيلا هنا. هادو كبار. غير سمعنا نقول لك حمام من هنا ما فيهاش يد، ومن تحت حمام مغلق كيكون عليه يجي اسود. هادو 2500. باقي ما هادو شي. هادو عطاتو بغات جوج كما حنا قلنا الحمامي ماشي لا. شو هذيك حالة. وشوف هذا النظر. غالية. وشوف النظر ديال عيني الدبانة شوف. صافي واخا شكرا تيجي كتكحل. هنا كنت كنسقسيها على سلسلة النظر واش عندهم شي حاجة مزيانه، حيت كنشريهم ولكن ما كيدوزوا لي والو، دغيا كيكحالوا. سبحان الله كيرجع المنظر ديالهم ماشي مزيون. صافي وكنت وصيت عليهم، قالت لي عاد تشوف لي في محل اخر. شوفوا الاثمنه. هادو جوميشو، ها جوميشو بحال ديالي، شتي جوميشو بحال ديالي، بحال ديالي القايله ماشي ديال النظر، بحال هادو بحال هادو. هادو يلبسونا اخرين. ها هادو جبتهم من هنايا جوميشو. نفس الماركة. نفس. او ماشي بحال ماما. ماشي نفس الديكور، نفس الماركة. صافي البنات، كيف ما شفتوا حاولت نشارك معكم بعض الموديليس والاثمنه ديالهم. بالنسبة للماركات كاينين اللي طالعين في الثمن وكاينين ناقصين، يعني كل واحد كيمشي قاد جهده. غير الحاجة د الماركة نتوما عارفين اللي ديتوها يعني عندكم وصافي، كدوز واحد المدة. هنا هادو كنوريهم لكم تومي، وكاين كاريرا، كاين جوميشو، كاين بول انجو، كاين دكيس، كاين بزاف د الماركات. والاثمنه كما قلت لكم على حسب، يعني كل واحد كيمشي قد جهده. صافي دابا خرجنا، دابا غنمشيو نشوفوا الموالط. قال لك قيصرية د الحمامة فيها الاثمنه مناسبة، غنمشيو نشوفوا واش فعلا ولا على الهضرة. يلا معنا. دابا هذا الشارع د النخل، انا كنصور لكم تطوان اللي توحشن تطوان. حنا قرابين الحمامة. حنا وصلنا، هي الحمامة البيضاء. وهذه هي قيصرية الحمامة. ها هي فين هي قيصرية الحمامة. يلا دخلوا معنا تشوفوا الشارع. سمعنا غنداخل. عجبرو حتى الوان اخرين. حنا بغينا ندخل باش الوان اخر. حنا يلا اختار ما تبقاش ترون رميساء. انا اما هذه واما هالو كيتي. صافي اختار اللي بغيتي. كاين باربي، كاين لول، ها لول. حنا انا خصني اما هالو كيتي مزيونه، هالو كيتي صافي. هالو كيتي. تينا رميساء. دي هادي دابا. لكم مساك باش يتشاد. لا لا لا، ما كاينش. يلا. تينا قولي هذا ولا هذا؟ كادو هاد ميكي. صح، يلا، ها هما عباو هادو، عباو هادو. سميتو زعما. نشوف لك هادو واش عندي من الثمن، انا شوف الثمن. لا، سقسي. عقلي ديتو توما احسن من هادو، ماشي مزيان، صافي رجع. سميتو هادو راكم يدينا احسن، هاد الزواقه ديالهم ماشي مزيان. لا، ماشي مزيان، احسن. هذا 400. وهادو ما كيجيوش فيهم كتجي شي بوحده، هادو اللي كيجي هاد الكروسه هيدا. هادي شحال؟ ولكن هذه ما عنديش ديك، هذه جات لاصقه فيها. يعني ماشي اللي كتمشي وتجي. عمي وشرينا هذيك الجماليه، ولكن اللي كيبقاو معلقين هذه طبتيهم ياك هذه. غريبة. لا، انا كنت مش مسكت فعلا. هذه 70 فرنك، 700 درهم. هذه حاجة. هادو زعما ديال الفام مزيانه. هذه الكرة قلنا 40، ولكن بلا مالي كندوتيو ولا عدنان. هو دابا قلت للسيده وكيتشوف. هذه بحال اللي قلنا 700 درهم يا هذه. هذه قالوا 70 80. حتى هذه ولا. سقسيت عليها، يمكن هذه بحال هذه كما قلت. طيب. ولا انت صافي. هذيك هي ماليطه ديالها عمرها كيبيعوهم بالصيف، ها هي زميلي. هادي جبتني. 45. صافي البنات، هنا ما زيد صورت معكم حتى حاجة لان التليفون déchargea لي، حتى نمشي للدار ونصور معكم ماليطات اللي شرينا للبنات. انا رجعت معكم باش نشارك معكم المحفظات اللي اختاروهم البنات، هما هادو كما كتشوفوا. هادو بالحق شريناهم من المدينه، اما في قيصرية الحمامة الصراحة ما جبرناشي والاثمنه كانوا طالعين شويه. شريناهم من المحل اللي تحت باب النوادر، ملي كتهبط الهبطه باب النوادر كتجبر واحد المحل تماك، غيكونوا غالبا كتعرفوه. ها هما، هادي كتجي فيها هاد اللوغو هذا بسيطة وفي هاد الانيمي، ماركة ادميست يعني معروفة بجوج بيهم. بالنسبة للاثمنه البنات، هادي قالنا 75 فرنك، ولكن كانت هي وال sac ال goûter ديالها والمقلامه، وهادي 500 درهم، ولكن في الاخير مي شافها هي عجبتها هاد اللوغو هادي اللي في هاد الماليطه، حيد الماليطه ال goûter والمقلامه وخلاها لنا حتى هي ب 500 درهم بحال هادي، حيت انا ماليطه ديال ال goûter ما كيبغيوش يهزوهم يديهم معاهم للمدرسه، كيقول لك كيتقلوهم صافي. وصافي البنات، كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم وكنتمنى التوفيق للوليدات كاملين ان شاء الله يا ربي، يكون هذا المجهود اللي كنعملو معاهم يكون بالنتيجة ان شاء الله.